السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير. مساء الخير جيتشون جهمتي. أكم جرت النجاك أبدان فيان برانس نجا سنبرانا كمي أكم بلتاني تان جرتون جباتني بقى جراتني سننجدا بقى ربي سبحانه وتعالى ولمانو بقى نو جراتي سي بقى نجاها نبولج الحمد لله رب العالمين. الشكر لله سنجاه سننجتا دلقانا كمي بيور مانو أكم سنقابي جرا أكو برا ميقادو فيتن جرا حرس إن شاء الله ناسي مدى وري أفان رومو جتشولا وري أمارنيا مولاي فيدا ناما حاسوين به جتشولا سنيفو وري فيديو هي نالالتن قالتوما شكرا جزاك الله خيرا بارك الله فيكم سننجد إن شاء الله فيديو كي يسنا لالا يعني برمسن قبوا كده فيديو كي جتشودا قرو بناتي ناديسا جتشودا بناتي ناديسا كنا لكاو أن سبسكرايبين كي ساكنا قدة ساعتين كيس أكنا دبل جتشودا وري غري مولاي فيرتي جتشودا چاينا لكانكي كان امبته يوتيوبي امبته نانجدن جتشو أيوة اسان غري مو نوباني دبت جران يوتيوب برتي أني نمبته مالين بني بنوس بيكو قرو ورمتاك أبوف يعني جرى جت يوتيوب بكيستي أكاتا يوتيوب بتبنى تنجدات بريسا سنرى بردا يعني سنرى بردا أكت بنا وانتم تجرى ما شاء الله أكت فيديو قد ديستو أكت هندم تجرى جتو أفانا مارنيات يوبر بادن أفانا روموت يوبر بادن جرى جتو يوتيوب بيجي شيناتي بناتون دنديسن أنا أما مبني إنه تقد أجيب فديتي تديسيسا يعني بكا هدو مقاقوتي براغوتي باسبورتي مدري إيش جرجتو قمتا كانوا هو كم قلقل جدي هو مبتي جدي نمبتي مالي مبناني سنجدا بندات دلقا والله جتشو عقابية قلتي دلقنا إن شاء الله بندا عزتي شبك عرباتي وانتيفو بنداتي قدي صدق عقابية قل إن شاء الله اتي دلقنا إن شاء الله بإذن الله أكسمس فيديوك ينالا لامو وانتي سنكتد عمل جتشو ده نمي توكو أما سبسكرايب سنغدو لايك سنغدو جتشو أكيد بيكا سنفو فيديو كي يسنا لالا إن شاء الله سبسكرايب سنغدو جتشو دا سننجد إن شاء الله سنتين ديريسو كانوا مجدون في جتشو دا يوتيوب بينكي ياكن قبناوني أكا قبناون فيد والله أكا نعوون فيدا أما جوالي كيا لايف فيدانا سنشيني صدونا هنقدسو مدري والله يعني توريتي كنا فاو كنا قديسو جتشو فيديو أغان دلقيمو ما شاء الله صدو متكنا ديما لايفين كنمون ديمو والله ما أدري إني كاليسا ورابع أما إني كاليسا حلقن لايفي كانين شيني عما صوبي كان ديمي ما أدري والله جوالك يا ومساتون بيكو يعني تغيروا الجرا
saniifuu warri na beektanis warri nan beekinis viidiyoo kiyya naa laalaa banaa naa kaawaa inshaallah kanaa lakkaa'uu sanin jedha. YouTube'n kiyyas akka naa guddatu naa laalaa sanin jedha inshaallah. warra afaan Amaaraatiin dubbadheetiin jira amma kana live irran turaadde live irraa baheeti osoo abayaan baafatiin asumarraan taa'een asoo jedheeti. afaan Amaaraatiin haasawee akka ittiin dhiiranne jedheeti boodatti dhiirata. afaan lamaan aggaan haasaween dhiirata akiid. እና warri viidiyoo kiyya naa laaltan shukraan galatoomaa jazaakallah khairan baarakallahu fiikum sanin jedha inshaallah. mana kiyya naa jajjabeessa mana kiyya naa uwwisaa wallahi mana kiyya naa uwwisaa jechuu akkan qabbanaa'uun akka manni kiyya qabbanaa'uun fedhu. hundum keessanuu galatoomaa warri na beektanis warri nan beeknes kan subscribe na gootan jechuu kan viidiyoo kiyya naa laaltan shukraan jazaakallah khairan baarakallahu fiikum duniyaa wal aakhirah. rabbii dabalee siniif haa kennu inshaallah sanin jedha. nagaatti oolaa guyyaan gaarii kan milkii kan jaalalaa rabbi nuuf haa godhu inshaallah bi'idhnillahi ta'ala. assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.